للمساجين عم يدفعوا، للملاحقين عم يعملوا. الملاحقين ما عم يدشرون، الملاحقين شردين الفراري كلهم. يا حبيبي طلع بالمظاهرة، طلع بالمظاهرة هلا بهذا الوقت مشروع شهادة. طلع بالمظاهرة مشروع شهادة. أنا مسؤول عن هذا الكلام. أنا مسؤول عن هذا الكلام. طلع بالمظاهرة مشروع شهادة بهذا الوقت. وجودي يعني عم يموت اللي عم يطلع بالمظاهرة، عم يموت. هلا هاي العالم اللي حواليك كلها خايفة. عم يموتوا. كلها خايفة العالم. هلا كل واحد تصور. ما حدا عم يسترجي يقول. بس وصلوه هذا الحديث، وصلوه لهنيك. على البلد، على البلد. كاذب كاذب كاذب. الإعلام السوري كاذب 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 كاذب. الإعلام السوري كاذب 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 كاذب. الإعلام السوري كاذب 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 كاذب. الإعلام السوري كاذب. سجل اسمع كاذب. الإعلام السوري كاذب. غصب عنك يا أسد، حرية للأبد. غصب عنك يا أسد، حرية للأبد. غصب عنك يا أسد، حرية للأبد. الله أكبر. الله أكبر. بلد بلد مثل ملعب بالدبابات هلا، بس تروحوا انتم بتلاقوها مثل ملعب رايح صوته. الدبابات نحن الاكيد مثل باص الاشعري. انت معتقلينه ملعب يعني عاملينه، هي رايحة هيك جاي هيك مثل ملعب. من قبل اسبوع، قبل اسبوع. امبارح ما في. لا لا امبارح ما في. قبل ما تجوا نظفوا الساحة، قبل ما تجوا نظفوا الساحة. عارفانين؟ انزل على البلد، انزل على البلد. قرب الناحية شوي، ناخذ راحتنا بالحكي، هون ما حدا. ايه ما حدا بيسترجع. ذمة ما حدا بيسترجع. جايين جايين. انزل على البلد. حرية للأبد، غصب عنك يا أسد. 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 يلا انزلوا على البلد. عندنا جريح حشد.